خيال الليل يسكن في رؤايا، وخيل الصمت تسهل في دكايا، صراخ الآه يسخب في فؤادي، وكل الحزن يخلق من أسايا. سؤال تشر الأنياب نحوي، ويسألني بعنف من أنايا، يعاتبني ويبنيني بماذا، ويسأل من أنا ولم حنايا، يحاول مقتلي ويريد صلبي، فأهرب نحو أحضان المرايا. أيسأل من أنا وأنا سؤال تذيله القنابل والشظايا؟ أنا طفل وعمري 1000 عام، وليد غدي وأسكن في سبايا، ففتش داخلي عني فأحب إلى أمسي ولا ألقى خطايا. أنا جفن بناه الدمع نعيا، أنا الطوفان يعبر في حشايا، أنا الموؤود في رمس الأمان، أنا حلم تغازله المنايا، أنا ابن الريح والأمطار أمي، وخفت الغيم تمطرني الحكايا، أنا وطن تؤرقه دموعا، جفاف الأرض يسقى من بكايا، أنا لون سماوي حرون، أكابر أن أعيش بلا سمايا، أنا نجم تؤرقه الليالي، أنا ركن حبيس في الزوايا. أتعرفني لتقرأ صمت بوحي؟ أتدرك ما تخبئه شفايا؟ أنا عني فقيد لم أجدني، وتحملني كما طفل يدايا. أواري داخلي أوجاع قومي، وأحمل فوق أكتاف الضحايا، خفافي في المساء تنهار صبحا، وصبحي مات حزنا في المسائل.